بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي، النهاردة هتكلم معاكم عن بعض الأطعمة الغنية بالحديد للسيدة الحامل. طبعا احنا عارفين ان كل سيدة حامل في الثلاث شهور الأخيرة أو في الشهور كلها عامة بتبقى مهتمة بالحمل وخايفة وبتهتم بصحتها وصحة الجنين وكده، فعايزة في الثلاث شهور الأخيرة دول اهتمامها بالأغذية وتتبع نظام غذائي متوازن وصحي بيحتوي على على مختلف الأطعمة اللي تكون غنية بالحديد. زي مثلا أول حاجة هقولك عليها الخضروات الورقية، وتحديدا السبانخ مهمة جدا جدا، الملوخية لأن بيحتووا على نسبة عالية من الحديد. كمان تاني، دول بيحتووا على الفوليك والكالسيوم وفيهم فيتامينات وفيهم معادن كثيرة جدا. كمان انواع الاسماك والمأكولات البحرية، مش كل الاسماك طبعا احنا عارفين، لكن بعض الاسماك مفيدة جدا جدا للمرأة الحامل، زي السردين، زي الماكريل، الحاجات دي حلوة جدا. والمحار، دول الثلاث انواع دول حلوين جدا للمرأة الحامل، وطبعا غالبيتهم في مستوى الإنسان في أسعارهم متوسطة يعني أو كويسة بالنسبة لجميع السيدات. كمان الكبدة من الأطعمة الغنية بالحديد. احنا عارفين كلنا ان الكبدة والطحال دول غنية جدا جدا، وخاصة الكبدة غنية جدا بالحديد. بس ما طبعا ما افضلش كل يوم اكل مثلا في كبده على طول، لا، لان زي ما ليها فوائد ليها اضرار. هي غنيه بالحديد بس مش هاكلها كل يوم طبعا، لانها بتحتوي على على ماده بتسبب في حدوث تشوهات للجنين. كتر اكل الكبده على طول باستمرار ممكن الحاجات اللي فيها او المواد اللي فيها تسبب لي تشوهات للجنين. طب كمان حبوب الفطور زي الشوفان مثلا، ده غني جدا جدا بالحديد وبالالياف. طيب تاني، الفواكه المجففة حلوة جدا للمرأة الحامل، زي التين، زي البرقوق، زي الخوخ، دول بيحتووا على نسبة كبيرة جدا من الحديد. وكمان مش كده وبس، لا، ده بيخففوا لي من حدة الامساك خلال فترة الحمل. كمان الخضروات والفواكه اللي بيتغير لونها بعد تعرضها للهواء، زي البنجر، زي البدنجان، زي الخرشوف، زي التفاح، الموز، الكمثرى، الحاجات دي كلها بتحتوي على نسبة عالية جدا من الحديد. طب كمان غير دول؟ فيه البقوليات، منها العدس، والعدس ده حلو جدا جدا للمرأة الحامل. اللوبيا، الفاصوليا البيضة، دول بتوجد فيهم نسبة كبيرة من الحديد. يعني معظم الأطعمة بتاعتنا اللي بنتناولها أو اللي بنتغذى عليها دي موجود فيها الحديد. كمان قصب السكر، أروح أشرب على طول اللي هو عصير قصب. قصب السكر ده موجود. والعسل الأسود ده حلو جدا للمرأة الحامل. المفروض في كل غذاء يكون فيها تمر، يكون فيها عسل أسود، لأن الحاجات دي حلوة. التمر يخفف منه شوية في الشهور الأولى، لكن في الشهور الأخيرة أو في الشهر الأخير بالأخص على طول، لأنه حلو جدا للمرأة الحامل ويسهل معاها عملية الوضع. كمان أكثر الأطعمة الغنية بالحديد زي ما قلت لكم قصب السكر والعسل الأسود، البيض وخاصة الصفار بتاع البيض، واللبن بمشتقاته سواء حليب، زبادي، جبنة، كل ده فيه فيه حديد وفيه كمان كالسيوم. حلو جدا الحاجات دي، ولازم تحتوي الغذاء بتاعنا على الحاجات دي. كمان اللحوم الحمراء الخالية من الدهون، يعني ابعد عن الدهون، اكل اللحمة الحمراء لان دي حلوة ومفيدة للسيدة الحامل، فيجب ان يحتوي الغذاء بتاعي على الحاجات دي ويكون غني بالحاجات دي. لان زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات ان الغذاء بتاعه، لازم الغذاء بتاع السيدة الحامل او غذائنا كلنا عامة يحتوي على على نسبة عالية من الحديد، وخاصة للمرأة الحامل لازم الغذاء بتاعها الثلاث وجبات اللي بتاكلهم لازم يكون فيهم نسبة كبيرة من الحديد، لان طبعا هي والجنين هما الاثنين بيتغذوا، بيستفاد الجسم والجنين بيستفاد من من الحديد الموجود في الأطعمة أو في الأغذية. طيب أنا عايزة كمان جسمي يستفيد استفادة كاملة مثلا من الحديد. الأطعمة اللي فيها الحديد دي لازم عايزة الجسم بتاع المرأة الحامل يستفاد استفادة كاملة من الأطعمة اللي بتتناولها. تعمل في بعض النصائح
ان الجسم عشان يمتص الحديد بشكل افضل لازم تعمل عدة حاجات او تتناول حاجات معينة تخلي الجسم يمتص او بتساعد الجسم انه يمتص الحديد اللي في الاطعمة دي. اول حاجة بتتناول الفاكهة اللي بتحتوي على فيتامين ج، زي الفراولة، البرتقال، الليمون، الاستفندي. الحاجات دي بتساعد الجسم على انه يمتص الحديد لانها بتحتوي على احماض بتساعد الجسم انه يمتص الحديد الموجود في الاطعمة دي. كمان علينا ان المرأة الحامل دي تتجنب تناول الشاي والقهوة بعد الطعام. احنا غالبيتنا المصريين بنبص نلاقي بعد الاكل على طول يا كوبايه القهوه يا كوبايه الشاي على طول. ده طبعا غلط واكبر غلط بالنسبه للسيده الحامل، لان القهوه او الشاي بيقللوا امتصاص يخلي الجسم او يجعل الجسم يقلل من امتصاص الحديد. لكن لما ابتعد عن الحاجات دي الجسم بيمتص الحديد الموجود في الاطعمه دي. طيب يعني إذا حبيت أشرب شاي أو قهوة على الأقل يكون ساعتين بين شرب الشاي أو القهوة وبين الغذاء الإنسان تناوله عشان ما يتكسرش الحديد، لتجنب تكسير الحديد. كمان الإنسان ما يكسرش من تناول، أو المرأة الحامل تقلل من تناول المشروبات المنبهة اللي بتحتوي على الكافيين، تقلل من تناولها الحاجات دي، لانها بتعمل بتخفض نسبة الحديد في الدم. وتكتفي ممكن تشرب مثلا كوباية كوبايتين اكثر حاجة، ما تكسرش من الشرب على طول. وكمان تشرب كميات كبيرة جدا من الماء. المرأة الحامل تشرب كميات كبيرة من الماء لانه بيساعد الجسم على امتصاص الحديد بشكل اكبر. يبقى الوحدة الحامل تشرب، ما استناش مثلا لما احط شوية عطشانة خلاص، لا، انا اشرب كميات من المية بتساعد الجسم على امتصاص الحديد. طيب يعني الأطعمة الغنية بالحديد دي لازم يكون زي ما قلت لكم غذاء المرأة الحامل يحتوي على أطعمة موجود فيها الحديد بنسبة كبيرة، حتى يكون الطفل ينمو نموا سليما، وتكون المرأة أو الحامل بصحة جيدة. يا ريت تكونوا استفدتوا من الفيديو بتاعي، واترككم في رعاية الله وعنايته. يا ريت اللي استفاد يدعمني بلايك وشير، والسلام عليكم.